بونجور تو الموند، جيسبر تكونوا مزيان، احوال طيبه. رجعنا في تمارين جداد في درس عموميات حول الدوال، جينيراليتي سيغ لي فونكسيون. في هاد التمرين عندنا جوج دوال، اف دو اكس يجي دو اكس. اف دو اكس يكري د لا فورم اكس زائد واحد على ربعة اكس كيف كتشوفو، و جي دو اكس فيها لا غاسين اكس زائد تروا. اون كومونس السؤال الاول، نديرو الدومين ديفينيسيون تاع كل وحده. نبداو باف اكس كتنتمي لونسومبل ار بحيث لا كونديسيون ديالنا عندنا المقام فيه 4 اكس، يعني 4 اكس دوا تيتر ديفيرون ا زيرو. باش تكون 4 اكس ديفيرون ا زيرو خاص تكون اكس ديفيرون ا زيرو. معادلة عادية، اذا عندنا مشكل في العدد زيرو، يعني دي دو اف هو من ناقص ما لا نهاية حتى لصفر، ومن صفر حتى لزائد ما لا نهاية. تخي بيان. دابا نمشي للدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي. واضح؟ فونكسيون جي فيها اكس زائد 3، يعني اكس زائد 3 داخل المقام، يعني اكس كتنتمي للار بحيث ما بداخل المقام اكس زائد 3 خصو يكون اكبر من او يساوي صفر، يعني اكس زائد 3 اكبر من او يساوي 0، يعني اكس اكبر من او يساوي ناقص 3. مجموع التعريف تاع لا فونكسيون جي هو من ناقص 3 حتى زائد ما لا نهاية ناقص 3 داخل حتى ندير أو تساوي. هكا نكونو درنا دومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف ولا فونكسيون جي. السؤال الثاني بخصوص الدالة اف بوحدها، كيقولك ادرس زوجية الدالة، étudie la parité، يعني واش هي فونكسيون بير ولا فونكسيون امبير. كي كنقول ديما عندنا دو كونديسيون. نبداو بالاول، كيلكو سوا اكس كتنتمي دي دو اف عندنا ناقص اكس حتى هي كتنتمي دي دو اف، وما عندناش مشكل في هاد الكونديسيون حيت الشرط نحقق. لاحظتوا ان الدومين يسيمتريك بارابور ا زيرو، دونك مزيان. الشرط الاول ما عندناش فيه مشكل. الشرط الثاني نمشيو نحسب اف دو موا اكس، نشوف شاش عطيني، يعني في بلاصه اكس في الداله اف غنعوض باش موا اكس، غتولي عندي موا اكس زائد واحد على ناقص 4 اكس، اللي هي موان اكس. هاد ناقص نطلعها هنا غتولي موان زان على 4 اكس. باينه لانني نقدر نعمل بناقص، يعني غتولي عندي ناقص عامل اش اكس زائد واحد على 4 اكس. فينالمون هادي اكس زائد واحد على 4 اكس راه هي لا فونكسيون اف، دونك خرجت ليا ناقص اف دو اكس، يعني الدالة عبارة عن دالة فردية امبير. سامارش. هكا نكون جاوبت على لي دو كيسيون الاولين. ونرجعو في لا كيسيون الثالث اللي كيسول على اولا اللي كيطلب منك تصاوب تحسب لو طو تاع كرواسمون ديال كل داله جي وديال اف. سامارش. اون فا ايتودي لا فارياسيون، نعرفو واش الدوال ديالنا تزايديين او تناقصيين. لا كيسيون كيفاش كانت؟ انك تحسب تي دو اف sur 0 plus l'infini. Ça marche? Donc, T de f, ce qui sert f de A moins f de B. Là, A moins B. في لا فيديو اللي دازت حسبت البسط بوحدو. Ça marche؟ تقدر تحسب بسط بوحدو، سينو تقدر تحسب الفراكسيون كاملة. دونك على حسب نتا باش ما تغلطش وصافي. دونك هنا حسبت قبل البسط بوحدو وزدت عليه وضربته في واحد على ا ناقص بي. دابا غنحسب كلشي في خطره وحده. اف دو ا شحال كتساوي ا زائد واحد على 4 ا ناقص اف دو بي غتساوي بي زائد واحد على 4 بي. هادشي كامل مقسوم على ا ناقص بي. تري بيان.
نحيد الأقواس غتولي عندي زائد واحد على 4 ناقص ناقص واحد على 4 هنا باردون ça marche. دونك هنا عندي ناقص هنا غتبقى ناقص ها هي. هنا غنحاول واحد المقام غتولي عندي مقام واحد هو 4 هنا فاش ضربت في وهنا فاش ضربت في ça marche. ما بين هادي وهادي عملت واحد المقام 4 دونك موان في المقام غتبقى هي. هنا عندي موان وهنا عندي بي موان باغي نعمل بها، يعني غنخرج واحد الناقص هنا غتولي موان ناقص موان على 4 ça marche. نقول لكم علاش درت بحال هكا، لاحظتوا كانت بي موان ولات موان ولكن الناقصه خرجت هنا. دونك هنا غتولي عندي غتبقى عندي موان هنا عندي موان وهنا عندي موان غنعمل بها غتولي موان عامل هنا لحيت موان غتبقى واحد ça marche ناقص وهنا لحيت موان غتبقى واحد على 4 تري بيان بحال هكا غتولي. هنا حيت موان غتبقى واحد وهنا لحيت موان غتبقى واحد على 4 هادشي مع اش غيبقى هذا اللي هنا اللي هو واحد ناقص واحد على 4 ها هو لوطو داكرواسمون ديالنا. غنمشيو نديرو هذا غنعرفوه واش موجب اولا سالب في هذا المجال، ولكن ديجا غيعطيونا واحد جوج مجالات اخرين اللي غيعاونونا اكثر. المجالات اللي عطاونا في ندرسو فيهم الاشاره هما هادو صفر واحد على جوج وواحد على جوج بلس لانفيني. يعني نبداو بهذا. اوكي هنا عندنا صغر من واحد على جوج وعندنا بي اصغر من واحد على جوج. بيان سور الا كان كينتمي لهذا المجال راه صغر من واحد على جوج و بي تاهي صغر من واحد على جوج بيان سور بجوج بوزيتيف. كنحاول نأطر هذا اون كومونس ا فوا بي فوا بي يعني واحد على جوج في واحد على جوج اللي هي واحد على 4. اش غندير غنضرب كلشي في 4. دونك هنا غتولي عندي 4 بي اصغر من 4 في واحد على 4 اللي هي واحد ça marche. شنو غندير غنحسب لانفيرس. دونك غتولي واحد على 4 بي كبر من واحد على واحد اللي هي واحد ça marche. غنضرب في واحد ناقص الترتيب هنا تقلب على حيت المقلوب وهنا غيعاود يتقلب واحد على 4 بي غيولي صغر من واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد. شنو غندير باش نكمل غنزيد واحد لواحد. دونك هنا غتولي عندي واحد ناقص واحد على 4 بي صغر من واحد ناقص واحد اللي هي زيرو. شكون هو هذا هو التي. خرجنا التي نيجاتيف يعني ان الدالة في هذا المجال ديكروسونت ça marche. ها هو التأطير ديالنا كامل. المجال اللي انطلقنا منه هو صفر واحد على جوج. درنا التأطير ديال التي ديالنا خرج لنا نيجاتيف كيعني لان الدالة ديكروسونت في هذا المجال. نفس القضية غنمشي نديرها في المجال الاخر. المجال الاخر كيفاش داير الدالة كبر من واحد على جوج و بي حتى هو كبر من واحد على جوج. دونك بي كبر من واحد على جوج فوا واحد على جوج اللي هي واحد على 4. غالبا ماشي غالبا دائما كيكون التأطير سيباغاي بحال غير في الطرف الاخر يعني اكبر كيولي اصغر. غنضرب في 4 عاوتاني هنا 4 بي غتكون كبر من 4 على 4 اللي هي واحد. المقلوب اللي هو واحد على 4 بي غيكون اصغر من واحد على واحد اللي هو واحد. غنضرب في ناقص واحد تولي عندي ناقص واحد على 4 بي الترتيب غيرجع يتقلب كبر من ناقص واحد. غنزيد واحد هنا وغنزيد واحد هنا غتولي عندي واحد ناقص واحد على 4 بي كبر من واحد ناقص واحد اللي هي زيرو. هنا تي خرج لينا موجب يعني الدالة ديكروسون. فوالا ها التأطير في هذا المجال. شنو غنستنتج ان الدالة ديكروسونت في المجال صفر واحد على جوج او كروسونت في المجال واحد على جوج بليس لانفيني.
جدول التغيرات هو كنبغي نعمرو اونصومبل بيان سور كو. هنا كنحط مجموعة التعريف، مجموعة التعريف من موال لانفيني صفر ومن صفر بلس لانفيني. صفر قلنا غير معرف يعني جوج دو بار، هذا ماشي ديما كتكون بيان سور غير حيت الدالة غير معرفة في النقطة زيرو. اوكي، نشوف دابا التأطير ديالنا. التأطير ديالنا شنو كيقول؟ ان الدالة في صفر واحد على جوج تناقصية. نمشيو نديرها صفر واحد على جوج دالة تناقصية، وفي واحد على جوج بلس لانفيني الدالة تزايدية. واحد على جوج بلس لانفيني الدالة تزايدية. هنا كيش غندير؟ كي قلت في اخر فيديو كو الدالة سيت اون فونكسيون كي امبير، دونك كتحافظ على الرتابة. هنا كانت تناقصية، هنا غتكون تناقصية، هنا تزايدية، دونك حتى هنا غتكون تزايدية. ça marche. ها هو الطابل دو فارياسيون ديال لا فونكسيون f. normalement bien sûr que on doit calculer les images اللي هنا. نخلي لكم هاد القضية سينو حيت ني با دوموندي في ليكزيرسيس اصلا، مي سي با غاف لا حسبتوه. كتبقى لنا لا فونكسيون جي غنحسبوا ليها لا فارياسيون، غنيتيديو لا فارياسيون اوترومون بواحد الطريقة اخرى، ونرجعو نكملو مع لا فونكسيون جي. لا فونكسيون جي ها هي ديجا حددنا ليها الدومين ديفينيسيون ديالها، بقالنا نحدو لا فارياسيون ديالها. نقدروا نديروا ليها حتى هي لو طو دو فارياسيون، مي هنا نقدر نديرها اوترومون. نعطيكم ميثود اخرى هذه اسهل، سينو اللي بغى يدير لو طو دو كرواسون يقدر يحسب به. هنا كنطالق كنقول كنسيبوزي كو ا صغر من بي، وكنحاول نأطر هاد القضيه. دونك غنزيد 3 هنا ونزيد 3 هنا، غتولي عندي ا زائد 3 صغر من بي زائد 3. غندير لا غاسين ا زائد 3 صغر من لا غاسين بي زائد 3. بيان سور كو ما عنديش الحق ندير لا غاسين الا الا كنت متاكد ان هادشي اللي لداخل بوزيتيف. انا متاكد انه بوزيتيف حيت يلاه حددت مجموعه التعريف. انا خدام في المجال، انا نكتبو هنا في المجال ناقص 3 بلس لانفيني، وفي هذا المجال او ا زائد 3 و ب زائد 3 هم اعداد موجبه. شكون هي هذه؟ لا لاحظتوا راه هي اف دو ا، وهذه هي اف دو بي. دونك القاعده اللي كتقول، هذه القاعده الاصليه تاع لو طو داك خواسمون، الا انطلقتي من ا صغر من بي وصلت الى ان اف دو ا صغر من اف دو بي، يعني الرمز ما تبدلش، كاين على ان الداله داله تزايديه اون فونكسيون كي كروسونت. الا انطلقت على ان ا صغر من بي وصلت الى ان اف دو ا كبر من اف دو بي، يعني الرمز تبدل، كاين ان الداله داله تناقصيه. سي اون فونكسيون كي ديكروسونت. ça marche. دونك هذه سهل اننا نرسمو ليها الطابلو دو فارياسيون ديالها. نرسمو اونصومبل. شنو كندير هنا؟ اكس، وهنا ديما كندير لو دومين دو ديفينيسيون اللي هو موان 3 بلس لانفيني. لا فونكسيون جي هنا كيفاش كانت الداله لقيناها ما تبدلش الترتيب، اذا هي عباره عن داله تزايديه. متفقين؟ وهنا نحط لي ماش ناقص 3 اللي هي بيان سور غتكون زيرو. هكا نكونو درنا لا فونكسيون f et la fonction g. On passe maintenant à la question suivante. La question suivante et la dernière question, je vais déterminer f rang g. Normalement, يقدر يطلب منا déterminer le domaine de définition, la variation ديال f rang g، وعاد يطلب منا déterminer f rang g. هنا طلبوا لنا directement déterminer f rang g. donc كيفاش كندير؟ f rang g de x هي هذه، هي f ديال لا فونكسيون g de x. ça veut dire quoi؟ فيما بانت ليا لا فونكسيون، فيما بانت ليا x في f غنحط g. نكتب لي فونكسيون ديالي حدايا باش يبانوا ليا. f de x كتساوي x زائد زائد 1 على 4x، و لا فونكسيون g de x كتساوي لا racine de x plus 3. ça veut dire quoi هادشي؟ تبع معايا هنا مزيان. donc je remplace g dans f، يعني فيما بانت لي x غنحط لا فونكسيون g. je commence بحال هكا، كاين x هنا، دونك نحط لا فونكسيون g de x زائد 1 على 4 فوا x، دونك 4 فوا g de x. ça marche. après
il suffit juste de remplacer g de x l'expression ديالها يعني g de x هي x زائد 3 زائد 1 على 4 على راسين x زائد 3 ça marche. donc après واحد المقام واحد هو 4 x زائد 3 هنا غتولي هي 4 لا راسين دو x زائد 3 في لا راسين دو x زائد 3 هي x زائد 3 زائد 1 اللي هي 4 في x هي 4 x 4 في 3 زائد 12 زائد 1 على 4 لا راسين دو x زائد 3 4 x غتبقى 4 x 12 زائد 1 زائد 13 على 4 x زائد 3 وهكا نكونو ديتيرمينينا لا فونكسيون g f rang g plutôt بعد لا ميثود. دونك ها هي لا فونكسيون مركب دالتين f rang g ça marche. يقدر يطلب منك ديتيرميني جي رون اف، يقدر يطلب منك ديتيرميني لو دومين ديفينيسيون ديالها لا فارياسيون ديالها. دونك على حسب لا كيسيون. جيسبر نكون جاوبت على لا بليبار دي كيسيون، منهم الدومين ديفينيسيون، منهم لا باريتي، منهم الماجوري مينوري، طابل دو فارياسيون، comment dresser quelques tables de variation, comment construire les courbes ديال parabole hyperbole، الشكل ديال الاشكال اللي هندسيه اللي ايزيال سيرتو بالنسبه للبروميير اني باك. دونك مازال ما عندكمش لا بوسيبيليتي انكم ترسموا n'importe quelle fonction. donc je pense que c'est la dernière vidéo concernant les fonctions et bonne chance.